الناس اللي عندهم أطفال أو رضع يعانوا من أمراض الجهاز التنفسي نشارك معاكم تحاميل بيكالم. بيكالم عبارة عن مستخلصات نباتية تساعد على تحسين وظائف الجهاز التنفسي وتهدئته. من بين المستخلصات الطبيعية اللي يحتوي عليها بيكالم هي البروبوليس واللبلاب، مستخلص الجارونديلا، اللي يساعدوا على تخفيف أعراض السعال والرشح. بيكالم يرفع من المناعة ويحسن الجهاز التنفسي ويخفف من السعال لدى الأطفال والرضع، ويخفف من نزلات البرد ويحد من حالات صعوبة التنفس، لأنه يعمل على إرخاء مجاري الجهاز الهواء ضيقة ويقلل من حدة السعال. بيكالم يستعمل للأطفال والرضع ابتداء من الأسبوع الثاني، يستخدم للسعال الجاف والبلغم ونزلات البرد.